النهارده هيكون عندنا تجربة واحد من أفضل السي ام الموجودين في اللعبة حاليا، ألا وهو شفاينشتايجر. هنشوف بقى تجربة الكارت ده يا جدعان، ونشوف أداؤه في الملعب، وهل هو فعلا يعني يستحق التوكنات أو يستحق دايما يعني ولا لأ. ولكن قبل ما نبدأ بقى متنساش تصلي على النبي وتقول لإخواتك ربنا ينصرهم ويصبرهم يا رب، وتحط لايك في الفيديو لو عجبك، واشترك في القناة وتفعل زر التنبيهات عشان يجيلك عرف الفيديوهات الجديدة. ويلا بينا نبدأ. طب يا جدعان، وقبل ما نبدا بقى خلونا نفتح باكج ال 3000 جوهره. قعدت اجمع فيهم اهو لحد ما وصلت له. ده اهم باكج الصراحه لو انت متشحنش، فهنفتحه يا رجاله، ويا رب يجيلنا جنونه مثلا، او بص يعني يمكن يجيلنا حد كويس نجربه النهارده مثلا مع شفاينشتايجر. فبسم الله، يعني يا رب يا جدعان يجيلنا حاجه فوق ال 108 مثلا ان شاء الله. طبعا هنلبس لاعب 105 دلوقتي انا عارف. بسم الله، يلا بينا ورينا. لاعب زبالة يعني 106. وطبعا يا جدعان مش هنستفيد بيه برضو قوي، لانه التوكنات بتاع الحدث الجاي او الاسبوع الجاي هتكون مختلفة عن الاسبوع ده، فاهم؟ او هتكون مختلفة عن التوكنات دي. رجاله زي ما انتم شايفين دي تشكيلتنا حاليا، وعندنا شفاينشتايجر مطورين 30 رانك. طبعا احنا جربناه قبل كده على لايفات التيك توك، فلو انت بقى مش موجود هناك هتلاقي لينك الصفحة بتاعتنا في البروفايل في الديسكريبشن او في اول كومنت. بنطلع هناك لايفات كل يوم بقى على الساعه 8:30 9 كده بالليل، فروحوا يعني بنعمل لايفات رايقه فجربناه. ولكن النهارده بقى هنجربه معاكم. زي ما شايف دي دقاته عندنا 4 قلم ضعيف و4 مهاره فكويس، والاستامينا 5 نجوم فجامد. 34 سرعه، 132 شوتنج، 168 باصات، 155 دريبل، 128 دفاع، 112 فيزيكال. فطاقته كويسه ومتوازنه بشكل كبير يعني. دي طاقته من جوه زي ما انتم شايفين، ودي السمات اللي عنده تغيير المسار، وده طبعا الاحتفال، وعنده اللونج باص، وعنده اللونج شوت، وعنده البلاي ميكر، وهو هاي الورك ريت. فدي اسطوريه طبعا، هتلاقيه بيهاجم ويدافع وبتاع. فيلا بينا رجاله بقى على تجربه شفاينشتايجر في الديفيجن. يا جدعان دخلنا اول ماتش، وتشكيله الخصم مع باركولا ريفالدو، يعني تشكيله كويسه نوعا ما. راح ديمبلي مرة تانية، شركي والارتو من شركي، وابراهيموفيتش ماشي. بالمر انفراد بالمر، والحمد لله ضاعت. بس البنج يا جدعان وحش جدا، يعني انا مش عارف العب اقسم بالله. حلوة شفاينشتايجر، حلو التدخل ده. يلا شركي، يزيبيو، كورة يا جدعان، ضربة جزاء زي الفل. انا اصلا عامل مرة من بدري، بس عشان البنج اتأخرت وخلينا نشوطها هنا. هتصد صح؟ تصد. ايزيبيو حلو، والهدف الاول يا رجالة من ايزيبيو بضربة جزاء. شفاينشتايجر حلو الباص يا لعيب. ندفيد والتسديدة والهدف التاني، واول اسيست لشفاينشتايجر معانا. ماشي شركي لمسة يا ولد يا شركي. راح ديمبلي وزيبيو، والهدف الثالث من زيبيو. ندفيد والكرة الطولية، وإيزيبيو ودي. لا مش طبيعي. هاتريك من إيزيبيو يا رجالة، في يعني 4-0 كمان، فده الفل يا رجاله. وزي ما شايفين بينتهي الماتش الاول بنتيجه 4-0. زيبيو جاب معانا هاتريك، وبرضه شفاينشتايجر كان كويس، عمل اسيست وبتاع. فيلا بينا على الماتش اللي بعده. طب رجاله دخلنا الماتش، ودي تشكيله الخصم عن بابي يامال شارلتون. تشكيله حلوه بصراحه. زيبيو ودي يا شركي يا ابن اللعيبه. روح ندفد بالله عليك. حلو يا ندفد، ودي يا ندفد. والاول من ندفد يا رجاله عالمي. جمال حلو الباص، لعيبه ذكيه. ماشي، هو الباص غريب بس هو حلو الصراحه. شوت يا جماعه. شفاينشتايجر حلوه القطعه. روح ودي لعيب. ارنولد لعيب. شيل. لا ما انا حرام يا جدعان الهبل ده والله. يعني كرة، يعني ايه التخبيط ده؟ مش فاهم يعني. يلا ندفيد. زيبيو روح يا ندفيد. شفاينشتايجر والتسديده وجول. جابها بشماله.
حلو يا عم شفاينشتايجر، اول جول ليه معانا النهارده. ماشي حلو يا ندفد، روح. ايه الكرة الزفت دي؟ زيبيو ودي. زي ما انتم شايفين يا جدعان بينتهي الماتش من نتيجة 2-1، وشفاينشتايجر جاب معانا جون فعمل ماتش جامد بصراحة. فيلا بينا على الماتش بقى. يا جدعان تشكيلة الخصم معاه ماني وبيليه ومودريتش، يعني هي تشكيلة غريبة بس تمام. بتروح روح روح يا ابن اللعيبة يا ندفد، يا ابن الأسطورة، يا ابن اللعيبة يا ندفد. يظل جامد برضه رغم ان نزل نسخة أعلى، بس هو جامد. ندفد يا باشا. يا ترام حلوة يا دخية، عاش أوي يا دخية. ماشي يا جدعان، وبينتهي الماتش التاني بنتيجة 1-0. يعني شفاينشتايجر مظهرش أوي بس قطع له كام كورة كده فاهم. فيلا بينا على الماتش اللي بعده. اه يا ترام. يا جدعان وبينتهي الماتش بنتيجة 1-0. وللأسف أول خسارة معانا، يعني ما قدمناش أفضل أداء الماتش ده الصراحة. فيلا بينا على الماتش اللي بعده. يا جدعان دخلنا الماتش دي تشكيلة الخصم معاه فان بيرسي، راؤول، لامبرد، اوفر 113، يعني شغالة. انت بيه خش يا دخية. اوكي يا ابن اللعيبة يا دخية، جامد اوي، عاش. ترام خش يا ترام، ماشي حلوة دخية. يخرب بيتك، قصدي بره يا جدعان. ايه ده ايه ده بتعملوا؟ الله يخرب بيتكم، الحمد لله ضاع. يا جدعان ماتش ممل جدا، ما فيهوش اي حاجة غير شوية قرف من اللعبة فاهم. بيعمل لي ديستراك مش عارف ليه الصراحة. بس يعني خلونا بقى نخش على تقييم شفاينشتايجر. يا جدعان نيجي دلوقتي بقى لتقييم شفاينشتايجر. رجاله زي ما انتم شايفين لعبنا في الفيديو ده حوالي 4 ماتشات. فبصراحة يا جدعان هو في البساط ممتاز جدا، وهي اعلى طاقة عنده، ومفروض تكون احسن حاجة اصلا بالنسبة لاي خط نص. دفاعيا يعني شغال، بيقطع كور، بيلتحم نوعا ما. مظهرش اوي في الالتحامات بس هو شغال يعني كويس دفاعيا. وفي الشوتينج وكده برضو كويس. في السرعة مش ابطأ حاجة فاهم، بيجري يعني، بس طبعا ما تخش بيه سباقات سرعة بصراحة فاهم. فهو كارت كويس جدا يا جدعان، وحتى السمات اللي عنده كويسة مهمة يعني بالنسبة لمركزه. هي اهم السمات تقريبا بالنسبة للسي ام اصلا. وهاي يعني هيهاجم ويدافع معاك، فجامد جدا يا جدعان. تقييمي ليه 9.5 من 10 الصراحة، لأن 10 من 10 ديت ياخدها بقى فاهم خولت والعتاولة دول. ولكن هو كارت جامد جدا، ولو محتاج سي ام فأنا أنصحك بيه الصراحة. فبس كده يا جدعان، ده كان فيديو النهاردة. عجبك فيديو ما تنساش لايك واشتراك الكلام الجميل ده كله، واشوفكم ده ان شاء الله، والسلام عليكم.